Bonjour à tous, معكم docteur en pharmacie. Bienvenue dans cette nouvelle chaîne consacrée à l'étude de tout ce qui est pharmaceutique. اليوم غادي نشوفوا la classe thérapeutique des antitussifs. أول حاجة سي كو antitussif كتعني مضاد للسعال، يعني هما الدويات اللي كناخدوهم باش نحبسوا الكحبة. والكحبة فيها ثلاثة الأنواع، كاين لا تو سيش هي الكحبة الخاوية، وكاين لا تو غراس هي الكحبة العامرة، وكاين لا تو الرجيك اللي هي الكحبة ديال الحساسية. وكل نوع في هادو كنداويوه بدي موليكول اللي كيقضيو فيه. نبداو بالكحبة الخاوية لا تو سيش. لي موليكول اللي كيتخادو هما لا كوديين اللي ديجا درتها في لي زونطالجيك اللي كتخاد كمسكن للالام، حيت هي النيفو 2 دي زونطالجيك، وكتنتمي لي ناركوتيك اللي كيدوخوا شويه. دونك لا كوديين كاينه حتى في لي سيرو اللي كتخاد على ود الكحبه الخاويه لا تو سيش، وكاين لا كوديتيلين. ولا بوزولوجي ديالهم نورمالمون من 2 زون اي حتى ل 14 يعني من عامين ونص حتى 14 عام، كياخذوا 2 معالق حتى 3 المعالق صغار في النهار من بعد الماكله. ومن 14 عام والفوق كياخذوا 3 المعالق كبار في النهار. ولا دوغي ما كتفوتش 5 ايام حتى 6 ايام. بالنسبه للسي سي كتعني كوياغه كافي، هي معلقه صغيره، والسي اس كتعني كوياغه سوب يعني معلقه كبيره. وواحد الملاحظه سي كو كاينين دي سيرو واخا مكتوبه فيهم اونفون كتكون مكتوبه في لومبالاج ابارتيغ دو 6 ans يعني من 6 سنين والفوق. دونك باش تفادى المشاكل ما فيها باس تجبد لا بروسبكتوس تقراها ولا تشوف لومبالاج الا كانت مكتوبه فيه، هكا كتعطيها ان كونساي وانت متاكد منه 100%. ندوزو دابا لا تو غراس اللي هي الكحبه العامره. لي موليكول اللي كيتخادو هما لا كاربوسيستين، لامبروكسول، اسيتيل سيستين، تيربين، بروميكسين. ولا بوزولوجي من 2 حتى 14 عام كياخذوا 2 معالق حتى 3 المعالق صغار في النهار من بعد الماكله. ومن 14 عام والفوق كياخذوا 3 المعالق كبار في النهار. ولا دوغي حتى هي من 5 ايام حتى ل 6 ايام. اما لا تو الرجيك اللي هي الكحبه ديال الحساسيه اللي بعض المرات الا غفلنا عليها سورتو بالنسبه للدراري الصغار فكيولي البيبي كيكحب حتى كيتخنق، وكتكون هذه ان ديبي دازم البدايه ديال الضيقه، وفورسيمون كيكون ان مومبر دو فامي فيه الحساسيه ديجا ولا الضيقه. دونك سورتو الدراري الصغار الا داويتيها وعطيتيها وقتها كتغلب على المشكل وما كتبقاش تابعه الحساسيه حياته كامله وكيولي حتى في الضيقه. دونك اي حاجه ما تغفلوش عليها، ديما الاستشاره الطبيه مزيانه. ما علينا نرجعوا لي موليكول اللي كيتخادوا. كنلقاو لوكسوميمازين بحال اللي كاين في توبليكسيل باغ اكزومبل. ولا بوزولوجي من 2 ل 6 سنين كياخذوا 2 معالق حتى 3 المعالق صغار في النهار، ومن 6 سنين حتى 12 عام كياخذوا 2 حتى 3 المعالق صغار في النهار، ومن 12 عام والفوق كياخذوا 3 حتى 4 المعالق كبار في النهار. وحاجه اخرى سي كو لا تو الرجيك الكحبه ديال الحساسيه كيكون سببها ان الرجين اللي هو الجسم اللي كيبروفوكي لينا الحساسيه، بحال البولين وهما دوك الحبوب ديال اللقاح سورتو في فصل الربيع، ولا بوسيير الغبره، وحتى لي بوال دانيمو الزغب ديال الحيوانات مشاش كلاب اكسيتيرا. وهاد الكحبه كتجي سورتو عند الناس اللي عندهم الضيقه لي زازماتيك. وهاد الكحبه كنعرفوها بانها كتكون اون تو سيفلونت فيها التصفار. بالنسبه لي كونتر انديكاسيون غتردوا البال غير مع لاج واش كومباتيبل مع السيرو اللي غتعطي، واش السيد عنده الحساسيه من ديك لا موليكول ولا لا. واهم حاجه بالنسبه لصحاب السكر لي ديابيتيك كاينين دي سيرو ديالهم بوحدهم سون سكر كتكون مكتوبه فيهم سون سكر. وواحد الحاجه سي كو لو تريتمون ما خاصوش يفوت الماكسيموم 6 جوغ، سينو الا كان السيد ديجا فيه الكحبه واحد 4 جوغ واحد 4 ايام، ولا كتكون الكحبه عامره وكيبدا يلوح التنخيمه حاشاكم كتكون سوا خضراء سوا صفراء، هنا كتزيدوا مع السيرو لونتيبيوتيك سوا لا بيتالاكتامين وتسولوا واش ما عندوش حساسيه منهم، سوا تعطي لازيتروميسين اللي كتكون فيه 3 كومبريمي 3 الحبات وكتخاد حبه في النهار، حيت فيه اون ليبراسيون برولونجي كيبقى في لو كور بريسك 10 جوغ 10 ايام تقريبا. سوا الا كان السيد ديجا كيكمي هنا خاصك تطلع في لافامي ودوز ليكينولون سوا ليفوفلوكساسين سوا الموكسيفلوكساسين، هما اللي غيقضيو فيه اللي كيتخادوا حبه في النهار سوا 5 ايام سوا 7 ايام. بالنسبه للدراري الصغار اللي قل من 2 عام سوا كاينين دي سيرو ديالهم مخصصين لهاد لاج، سوا لي سوبوزيتوار بحال كوكليسيدال ولا سوبوسيدال اللي كيتعطاو للسخانه والكحبه والحالات ديال الرواح بالنسبه للدراري الصغار. وهنا عندك لو شوا سوا تعطي السيرو بوحدو 3 حتى 4 المعالق صغار في النهار، سوا السيرو زائد لي سوبوزيتوار وياخذ السيرو 2 مرات في النهار 2 معالق صغار في النهار، ولي سوبو 3 لي سوبو في النهار، وتقد تزيد حتى
حتى البولفيريزاسيون نازال بحال بيفالون باش النويفات ما يبقاوش يسيلوا. زائد لونتيبيوتيك بلي فامي اللي كيتعطاو لي نوريسون، والمده 7 جوغ 6 جوغ 7 جوغ. وتقد تزيد حتى الكورتيكويد غود ما تفوتش فيه 4 ايام. وبالنسبه لي زونتيبيوتيك الا كان البيبي عمرو خدا لونتيبيوتيك عمرك تعطيه ليه انت الاول، ديما كتخلي البيدياتر هو اللي كيعطيه ليه الاول باش يخلي المناعه تخدم بعدا. دونك بالنسبه لي زونتيبيوتيك اللي بغى يعرف عليهم اكثر بكل شيء ليهم يهبط لا ديسكريبسيون لتحت ديال لا فيديو، غتلقى لو لين ديال الفيديو ديال لي زونتيبيوتيك وغتزيد تفهم عليهم اكثر. الا لاحظتوا ما ذكرتش السميات ديال الدويات، عطيت غير دي زيكزامبل حيت ما يمكنش ندير الاشهار. دونك ذكرت غير لي موليكول وعطيت دي زيكزامبل. انت اشنو غدير؟ غتمشي لا فارماسي غتشوف لي سيرو اللي فيهم هاد لي موليكول وتحفظ السميات اللي فيهم باش اون فوا تولي يجيك ان كونساي كتولي عارف لا موليكول اللي خاصها تعطى في هاد الحاله في هاد لا مالادي، وعارف سميت لو سيرو اللي غادي تعطي. دونك هادو هما لي زونتيتيوسيف. الا استفدتي دير ان كليك سور جيم وتابونا في لاشين وبارطاجي لا فيديو باش كاع الناس تستافد. ميرسي ا فو، جو فو دي ا بيانتو، à la prochaine vidéo ان شاء الله.